لا تنسوا الاشتراك في قناتي وتفعيل الجرس. علي ابو وحق منبع الخوي ما ضم عليك الحيد، هو سيف الغدر منه ترى ابويا يا ابويا. يا زينب وحق منبع الخوي ما ضم عليك الحيد، وهو سيف الغدر منه تروى، واعظم الفرح وعظم الفرح لا وتطوى يا ابويا علي ابويا. الله بقلم الشاعر مصطفى خزعل المشتتاوي. ركضت لابوها، ركضت لابوها وشفته وياي وياي يا حال العقيل حال مأساة. وتبوس بلحيته هنا وهنا، أبد ما حسبت مطبور تلقاه. الله بعد يا أحبتي يا موالين، آجركم الله. وصية أمير المؤمنين إلى أولاده، يوصي بزينب أم المصائب: أخوتك جيبهم يا أبوي يا أبوي يا أبوي يا أبوي عدي. التصوير والمونتاج عباس الشمري. أخوتك جيبهم يا أبوي عدي، وعلى زينب يا بعد الروي وعودي ودي. أريد كلكم تسمعون ردي، انا اختاريت عباس.